وعندما سمع القروي الحكم صرخ بأعلى صوته معترضا يا مولاي. معترضا؟ نعم، كان يقول: أي حكم هذا الذي يخالف كتاب الله وسنة رسوله؟ ثم تلا آية اضطرب لسماعها القاضي وأمر جنده بحبسه فورا. وأية آية تلا؟ الآية لا أعلم يا سيدي، لا أذكرها. أي ثلة من الحثالة الجهلة تحيط بي؟ القضاء كما نريده نحن ليس بالأمر الهين. هؤلاء الناس إن كانوا يجهلون الفرق بين الصالح والطالح فإنهم يعلمون أن أمرا كالقضاء أو أي أمر يشكون فيه ويترددون عليهم أن يردوه إلى جعفر بن محمد. إذن ما العمل يا مولاي؟ ما العمل؟ جميع فضلاء الناس هم من طلاب جعفر بن محمد الصادق، تعلموا منه ما يجب وما لا يجب. وعلماء هذه المدينة لا يفتون إلا بما تعلموه من جعفر بن محمد، وإن حكم قاض بما يخالف ما ألفه الناس واعتادوا عليه يفتضح. يجب أن نجد مخرجا لهذا القضاء. ولكن يا مولاي، إن كان الأمر كذلك فلا يبقى إلا سبيل واحد. أي سبيل؟ جعفر بن محمد، نسلمه منصب القضاء، وعندها لا يعترض على حكمه أحد أبدا. ماذا تقول يا أبله؟ أو أسلم القضاء لجعفر بن محمد؟ أنا لا أعلم، الرأي رأيك يا مولاي. ألا تعلم أن جعفر بن محمد لا يقضي لصالحنا أبدا يا هذا؟ وبعدها سيطالبنا الناس بتسليم الخلافة له. جعفر بن محمد لا يمكنني أن أسلمه القضاء أبدا، ولكن علينا الانتفاع بعلمه كي يثق الناس بأحكام قضاتنا ثقة تامة. ولكن مولاي، كيف تريد الانتفاع بعلمه؟ عليك العثور على شخص درس على يد جعفر بن محمد وبإمكانه القضاء بصورة يثبت فيها سلطاننا، هذا وحسب. ولكن يا أمير، كما قلت لك افعل ما أمرتك. عليك العثور على من يليق به القضاء. ولكن يا مولاي، لكل ما يليق به ولكل ثمنه، وهذه قيمتك أنت، ومهما كانت قيمته فسندفعها إليه. مولاي. السلام على محمد بن مسلم. عليك السلام يا عمران، ماذا جرى؟ جابر بن يزيد الجعفي. وما به؟
أرأيت كيف فقدنا هذا العالم الإلهي؟ هل فقدناه؟ أصابه الجنون، أخذ يجري في الأزقة حافي القدمين، وقد ركب خشبة يظنها حصانا، وصاحب الأطفال. سمعت بذلك. ألم تسمع ما قلت؟ قلت لك سمعت. أكلمك عن جابر بن يزيد الجعفي يا رجل. فهمت يا عمران، فهمت. ألا يهمك الأمر؟ بالطبع يا أخي، يهمني جدا، ولكن هناك أمورا لم تطلع عليها بعد يا عمران. أية أمور؟ هل اطلعت على حال أبي حنيفة؟ وأنت تعلم كم سعينا حتى أخرجناه من السجن أخيرا. نعم، فقد أنهكه ضرب سياط مأموري الخليفة، وما زال في فراش المرض. الآن وبعد أن رفض أبو حنيفة منصب القضاء، فمن يا ترى سيرسل الخليفة إليه لتحقيق مآربه؟ جابر بن يزيد الجعفي. وأنت تعلم جيدا أن جابرا لم يكن ليوافق، وتعلم أيضا أن عقاب جابر سيكون أشد من عقاب أبي حنيفة. إذن فهو يتهرب بهذه الطريقة؟ نعم، الخليفة يسعى الآن وراء أصحابي وطلاب مولانا لنيل مراده. ولكن من سيكون التالي؟ ابن عمير. يا ويلتاه. علينا إعلام ابن عمير بالخطر الذي يتربص به. سأعلمه بالأمر. حسنا. سلام عليكم. أأنت ابن عمير؟ ما بال رجال الخليفة يقفون عند بابي؟ لا تخشى شيئا يا ابن عمير، أتيناك بأمر من الخليفة. ليس بيني وبين الخليفة من صلة كي يبعثكم إليه. ربما تكون. كيف تكون؟ فليس بيني وبين الخليفة من صداقة كي يبعثكم إليه، وأنني ما عاديته كي يؤاخذني ويأمر بجلبي. الخليفة يحسن الظن بك. يحسن الظن بي؟ فليرحمني الله إن أحسن الظن بي شخص مثله. لقد دعاك الخليفة إلى قصره. إلى قصره؟ نعم، الخليفة مشتاق لرؤيتك، وهو ينتظر قدومك عليه في أي لحظة. أنا لست متفائلا بأي تصرف من تصرفاته، أخشى أن لا يكون في هذه الدعوة أي خير. الخليفة يريد الخير والعافية لجميع المسلمين، ولهذا السبب فقد دعا عالما مثلك لينتفع الناس بعلمك. إن كان مثولي بين يدي الخليفة يجلب الخير والعافية للمسلمين فسآتي. انتظروا قليلا كي أتهيأ. سمعا وطاعة. القضاء؟ ما بك يا ابن عمير؟ لم نعرض عليك سوى منصب القضاء.
أيها الخليفة، القضاء أمر خطير ليس هينا، وقبول هذا المنصب بمثابة المشي على حد السيف، على أحد جانبيه الجنة وعلى الجانب الآخر النار. الجنة والنار؟ نعم، لعلمنا بأنك على درجة من العلم والتقوى، وقد اخترناك لهذا المنصب. وهل لديك شروط إزاء هذا المنصب الذي تعرضه علي؟ شروط؟ لا، ولكن عليك القيام ببعض الأمور. فابن عمنا جعفر بن محمد الصادق قد أمر أصحابه بكتابة أحاديثه وأحاديث أجداده وإيداعها عند أفراد ثقات، كي تبقى بعيدة عن الحوادث لسنوات وتصل إلى الأجيال اللاحقة، وأن لا يفشوا هذا السر لأحد أبدا. حسنا، ألست من تلك الفئة من أصحاب جعفر بن محمد؟ يا خليفة المسلمين أيها المنصور الدوانقي، إنك قلت إن جعفر بن محمد أراد أن لا يذاع هذا السر. وإن شرطي إزاء إسناد منصب القضاء إليك هو أن تبوح بهذا السر، هذا وحسب. فإن كنت من تلك الثلة فبها، وإلا فعليك السعي لمعرفة أسمائهم يا ابن عمير. إن ثمن جلوسي إلى مسند القضاء غير قليل. هذا ليس كل ما أطلبه منك. أريد أن أعرف أي نوع من الأحاديث والروايات يجمعها جعفر بن محمد الصادق، وهل يا ترى هذه الأحاديث تتعلق بشؤون السلطة أيضا؟ الآن فهمت معنى الخير والعافية للمسلمين. أيها الخليفة، تعلم جيدا أن أوامر جعفر بن محمد مهما كانت إنما هي لحفظ منهج ومبادئ الإسلام من تحريف الظالمين. حسنا، وأنك تعلم أنني حتى إن علمت فلست بمجاز لأن أتحدث عنه. كفاك حماقة يا ابن عمير، كفاك حماقة. فكر بهذا العرض، فالقضاء ليس بالمنصب الصغير، فهو لا يمنحك العزة والافتخار بين المسلمين فحسب، بل ستحصل أيضا على عطاء وفير من خزانتنا. وإن وجدناك مكينا فبإمكاننا أن نعهد إليك بأمور الخزانة أيضا. ماذا تقول؟ لا يا أيها الخليفة، ابن عمير ليس بالذي يتهور ويظل لدى سماعه هذا الكلام. القضاء برأيي أمر خطير، وعلى الخليفة أن يدفع ثمنه، وإن ثمنه باهظ جدا. اسمع يا رجل، لا يسر الخليفة إذا دعا أحدا إلى قصره أن يعصي أمره. أجب طلبه وانهي الأمر. أي طلب؟ القضاء أم خيانة جعفر بن محمد؟ خيانة؟ أية خيانة يا رجل؟ أنت تطيع أمر الخليفة. أنا لن أخون إمام المسلمين أبدا. دعوني ودعوا منصب القضاء لكم وحدكم. كنت أعلم بدءا أن ليس في الأمر خير،
ولكنه إن غضب عليك قد يتخذ قرارا آخر. وأي قرار؟ ماذا تعني؟ ألا تعلم أن معصية الخليفة ذنب عظيم؟ وهل هو أعظم من ذنب خيانة جعفر بن محمد الصادق؟ نعم، أكبر منه بكثير. الخليفة حاكم المسلمين، وبيده أموال وأرواح وأعراض المسلمين. لكن جعفر ابن رسول الله وإمام المسلمين، ولا يمكن خيانته بسهولة. نعم، لا يمكن خيانته إلا ماذا؟ إلا إذا وهبتموني إزاءه شيئا يعادل ثمن خيانتي له. أرأيت ألم أقل لك لكل ثمنه؟ حسنا يا ابن عمير، كم هو ثمنك؟ ثمني باهظ بعض الشيء، قد لا تستطيعون دفعه. قل بسرعة لننهي الموضوع، سندفع لك مهما كان. حسنا، تسلمونني أولا خزانة المسلمين. هذا ما قلناه لك، ثم ماذا؟ الشرط الثاني أن تسلموني زمام الحكم أيضا. زمام الحكم؟ أتريد زمام حكم بلاد المسلمين يا ابن عمير؟ قلت لكم ثمني باهظ بعض الشيء. حسنا، ولماذا تريد زمام الحكم يا ترى؟ ذلك لأن زمام الحكم وبيت مال المسلمين يجب أن يسلم إلى خليفة رسول الله الحق ليحكم بين الناس بالعدل ويسير بسيرة النبي. أيها اللعين، أتستهزئ بي؟ خذوا هذا الرجل إلى السجن وافعلوا به ما ينسيه حتى اسمه. خذوه. لماذا تجر على نفسك الويلات يا رجل؟ استجب لطلب الخليفة وانجو بنفسك. ضع بين يدي الخليفة أحاديث جعفر بن محمد وابق على نفسك على الأقل. السجن مظلم جدا والهروب منه صعب، إضافة إلى التعذيب الذي سألقاه هناك. لكن ظلمة الضلال أشد من ظلمة السجن، وعذاب يوم القيامة أشد من عذاب السجن. أنا قادم. هذا أنت يا عمران؟ السلام عليكم. وعليك السلام. ادخل. هنا أفضل. ما هي أخبار ابن عمير؟ ليس على ما يرام. لقد أنهكه العذاب وتقرح جسمه ولا يزال يعذب. أتعني أنه قد يفقد القدرة على التحمل ويتفوه بشيء يبعث على القلق. إذن اسمع يا عمران، يجب أن نعمل على إطلاق سراح ابن عمير. هذا ما يريده مولانا. قال: خلصوا ابن عمير بأي شكل ممكن، خلصوه.
نحتاج إلى مقدار من الدراهم والدنانير. فابن الخشاب رئيس السجن طماع إلى الحد الذي يجعل يخطط لقتل الخليفة إزاء حفنة من الدراهم والدنانير. فما بالك بإطلاق سراح بن عمير؟ وماذا إن كانت حياتك في خطر؟ أليس هذا ما أراده مولانا جعفر بن محمد؟ إذن لا يهم، يجب أن يطلق سراح ابن عمير ولا يصيبني سوء. you